السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ احوالكم بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد كما العاده. الفيديو اختي فيه بزاف ديال الحويجات غنبارطاجي معكم، بزاف ديال المعلومات بطبيعه الحال اللي غدا ان شاء الله غادي تستافدوا منها. المهم بلا ما نحرق لك اختي المراحل، بقاي معايا في الفيديو. اول حاجه غنبداو بها اختي، بما انه كما كتعرفوا كنت عيانه شويه، فاختي ما كاين لا خبز لا والو. هنا يا اختي بديت بالبطبوط ديال القمح البنات اللي كنديروا بن خالته. درت 8 ديال الوحدات، وحده 4 للفطور و4 للغدا. كما كتشوفوا كيجي غزال البنات، بلا فورس بلا حتى شي حاجه، كيجي رائع. الا بغيتوا البنات قولوها لي ان شاء الله في الكومنتيرات ونشاركوا معكم. بالنسبه لحاجه اخرى البنات بغيت نشاركها معكم، ولا بغيت ناخذ رايكم شنو فيها، هي انني نبقى نحط لكم بحال هكا روتينات، فيديو فيه روتينات، جوج فيديوهات فيهم روتينات، وفيديو مثلا نخليه الوصفه نعطيها حقها في الفيديو ديالها، شنو بان لكم البنات. وبالنسبه اختي لكم البطبوط كما كتشوفي كيجي محلول اختي وكيجي غزال البنات. والمهم كان هذا هو فطورنا. درت البطبوط والزبده والعسل وزويتينات والزيت اركان شويه كرواسه. وهنا اختي غادي ندوز لهاد الروينه. هنا البنات ما بغيتش نشارك معكم بيت الخزين، ولكن بغيت نشارك معكم منظمات اللي خصها تكون عندكم في بيت الخزين، وحويجات اللي غادي ينفعوكم في بيت الخزين ولا بيت المونه. فهنا انا غادي نقيه وغادي نخرج داكشي كامل باش نقيه باش نعاود ننظمه. غنحيد منه بزاف ديال الحويجات. يلا اختي بقاي معايا في الفيديو. كما شفتوا معايا البنات، هاد المنظمات كناخذهم من ريستورون ستور، بالاخص البنات اللي ما عندهمش اتساع، فهادو عمليين، ممكن ديري وحده فوق وحده، زوينين. بالنسبه للاثمنه انا ما بقيتش عاقله عليهم. وهنايا الحاجه الثانيه البنات اللي عجباني في هاد المنظمات هما انهم كما كتشوفوا فيهم الصغار والكبار. انا البنات كندير فيهم كل حاجه. شنو كندير فيها؟ الا كنتم مهتمين بالفيديو غادي نخليه لكم في اول تعليق، نثبتوا في اول تعليق ودخلوا خذوا منه افكار. هنا اختي بديت كنمسح فيهم حيت باقي نقيين، وكنمسحهم بالخل. بالنسبه اختي المنظمه الثانيه اختي هي هذه، ضروري البنات كناخذهم من ايكيا، كيجيو بحال هكاك، ما كيشدوش لينا البلاصه في بيت الخزين ولا في البلاكار ديالنا. دايرهم انا في الكوزينه بزاف الحوايج. حاجه الاخرى اللي منظمه بها بزاف ديال الحويجات كما غتشوفوا معايا في الفيديو، وهي هاد المنظمه اختي اللي فيها بزاف ديال الحويجات، فيها مجيرات كما كتشوفوا، كنحط فيها كل ما يتعلق بالحلوى، من نكهات، من ملونات، من داكشي ديال التزيين، الكويغطات ديال الكاب كيكس، اي حاجه البنات كنحطها في هاد المنظمات. هكا اختي منين نجي نقلب على شي حاجه ديال الحلوى ما نبقاش منيرفيه وما نبقاش معصبه، وكنقلب على كل حاجه فين هي. كنت شاركته معكم البنات، الا كنتم مهتمين غادي نخليه لكم حتى هو الرابط ديالو في اول تعليق ان شاء الله. وهاد المنظمه البنات اللي فيها هاد لي زيطاجير ممكن تاخذوها من اي بلاصه. كنحط فيها البقايا ديال العطريه اللي كتبقى عندي من بعد ما كنعمر المجوره ديالي ديال العطريه، كتبقى ليا هادي وكتبقى ليا كل شيء منظم فيها. كندير الفوق القراعي الكبار وكنبقى غاده بحال هكاك، وحتى ملي كنبغي نجبد شي حاجه كتجيني ساهله وكتبان لي. وبالنسبه للتنظيف فانا البنات المنظف الاساسي معايا هو الخل. اكثريه في التنظيف ديالي كنستعمل الخل. بالنسبه اختي للمنظمات الاخرين انا كانوا عندي وحدين ولكن بدلتهم. هادو البنات خديتهم من ريستورون ستور، حتى هما ما بقيتش عاقله على الثمن، خديتهم كما كتشوفوا كلير بحال هكا باش يبان لي شنو فيهم. هنايا درت طحين الشعير اللي كنبغيه، كندير به خبيز ولا شحال من حاجه. والثانيه اختي غادي ندير فيها داكشي اللي كيبقى ليا من لي بات ولا شي حاجه ما تخشاتش ليا في القرعه، ما عنديش ليها البلاصه، فكنديرها هنا هكا. ملي كنبغي نتقدى كنشوف شنو عندي. حاجه اخرى اختي هي هاد ميني فاكيوم اللي خديتها من امازون، زوينه البنات، كتعاونني في الكلين ديال الدار بحال هكا المجوره، بحال هكا البلايص صغار ما يمكنش نهز فاكيوم ثقيله. هذه البنات عمليه وموجوده في امازون. وهادو البنات كانوا عندي شبيكات، كنت دايره شبيكات، وحده دايره فيها البطاطا وحده البطاطا وحده البصله، ولكن كانوا كيوسخوا لي الدنيا. وهادو كانوا بقاو عندي زايدين من البانتري ودرت فيهم داكشي تما.
وهذا هو الشكل النهائي ديال البانتري ديالي. وهنا البنات غاديه بكم، غدا البنات غادا نشري ديش واشر حيت خسرت ليا، وبغيت نشارك معكم معلومات غادي تهمكم بالنسبه للبنات اللي كيبغيو ديما يبدلوا ولا خسرت لكم شي حاجه وكتبغي تشريها. فاحنا اغلبيتنا اختي العيالات كنمشيو نشوفوا غير الثمن، مثلا كتلقاي هذا ناقص عليه غير ب $100، ولكن الوارونتي والكاستمر سيرفيس ديالو ما زوينش، ولا بغيتي مثلا كاع ترديها ما كيردوش لك. المهم البنات هنا احسن بلاصه البنات كتعجبني انا بالنسبه للورونتي ولا الكاستمر سيرفيس عندهم واعر هو كوسكو. البنات بغيتو تشرو اي حاجه البنات سيروا الكوسكو، زوين فيه الكاستمر سيرفيس، ما كيعكسوا معاك ما حتى شي حاجه. كنعرف بنات خسرت ليهم الحاجه عامين ولا عام وردوها ليهم وعطاوهم حاجه جديده. فكما كتشوفوا انا خديت من عندهم الديش واشر، خديت جي البنات، خديت هذه بالضبط. في الحقيقه زوينه وجايه كلها ستايل ستيل، وجاي فيها بزاف ديال لي زوبسيون اللي فيها. في الحقيقه البنات بالنسبه اختي للديش واشر ولا الماكينه الماعن من الاهميات عندي في الدار، ضروري البنات، هي اللي كتريحك من ديك القشله اختي ديال الماعن، وتاني حاجه كتخلي لك ديما اختي الكوزينه مجموعه. وهنا البنات غادي نبدا معكم بالغديوه ديالي. اللوبيا البنات اللي طلبتوا ليا في الفيديو اللي فات، اول حاجه البنات غادا ناخذ اللوبيا ديالي. هنا بزاف البنات في ميريكان ما كتصدقش لهم اللوبيا وكتعجن وكتجي خايبه، زيدي معايا اختي نوريك. اول حاجه غادا ناخذ اللوبيا غنقيها غنغسلها. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني اش من ماركه كنستعمل، فانا كنستعمل غويا، احسن ماركه ديال اللوبيا هي غويا اللي ما كتعجنش ليكم حتى حاجه. كما كتشوفي معايا غادا نشدها ونغسلها. هنا البنات كما كتشوفوا خديت اللوبيا وزدت عليها الماء، غطيتها بالماء ما رقدتهاش البنات، شديتها ودرت عليها الماء ودرت عليها الملحه وورقه سيدنا موسى، وغادي نخليها تسلق نص سلقه. وهنا خليت اللوبيا كتسلق وغادا ندوز باش نشرمل الكوتليت ديالي. بالنسبه للبنات الكوتليت فانا كنحتاج هاد العطريه ديال ستيك، ممكن تستغناو عليها، ممكن ديروا غير الملحه والبزاره البنات، لكم الاختيار وصافي. والحاجه اللي كتزيد تفتي لينا البنات اللحم ديما كنقولها لكم شويه الخل وشويه ديال الصويا صوص، كيجيبوهم البنات فتيين وكيجوا لذاذين. بالنسبه للبنات اللي كيمشوا لكوسكو ما كيعرفوش اللحم ولا ما كيشوفوش العلامه ديال الحلال، فانا اختي بغيت نوريك. ما تشوفيش البنات هنا لقدام، قلبي بحال هكا اللحم وراه كاين اختي حلال فوق البنات مكتوبه. ضروري البنات قلبوا اللور ديالها، الا ما بانتش لكم حلال وبانت لكم غير ديك الشركه ما تشريوهاش. وهنايا البنات غادا نشد الحيمه ديالي ولا الكوتليت ديالي من بعد ما قطعته، وغادي نشرملو بهذيك التشرميله هذيك ونخليه يرتاح على الاقل ساعه ونص. هنا اللوبيا ديالي البنات كما كتشوفوها منين كتبدا ديك القشره ديالها تطلع على اللوبيا كما كتشوفوا كتسلق ليا نص سلقه. غندوز اختي باش نكمل ليها الطياب ديالها. غادا ناخذ ترموميكس ولا مولينكس ولا انتي شنو بغيتي، غندير فيها القزبر والمعدنوس وثلاثه الفصوص ديال الثومه ومطيشه الحك. مطيشه الحك البنات كنستعمل انا هادي، كندير واحد 2 معالق ديال مطيشه الحك صافي البنات، وكنزيد الماء وكنطحنهم مزيان. هنا البنات غادا نشوف اللوبيا ديالي الا كان خاصها الماء غنزيدها الماء طايبه البنات، ما تزيدوش الماء بارد. وغادا نزيد عليه هذاك الخليط اللي طحنا ديال القزبر والمعدنوس ومطيشه الحك والثومه ونميها بطبيعه الحال. هنايا البنات غادي نزيد العطريه اختي ديال اللوبيا راه معروفه، الملحه والبزار وشويه ديال الكمون البنات ما كنحاول ما نقويش بزاف في الاول حتى الاخر. كندير الكمون وكندير شويه ديال الخرقوم
وشويه ديال التحميره. اللي بغى يزيد شويه ديال الهريسه البنات، ديك الهريسه اللي كتكون محمضه زيدوها، كتعطيها مذاق زوين. وهنا اختي من بعد ما ساليت العطريه غادي نزيد ليها البنات الزيت البلديه، زيت العود كما اي نوع عندك. انا غادي نزيد ليها الزيت العود ديال المغرب. هنا من بعد ما زدت العطريه البنات غادي نحرك كل شيء باش تدخل لينا العطريه في اللوبيا ديالنا كامله. وكما قلت لكم غادي نزيد الزيت ديال العود ديال المغرب، وغادي ندير البنات هاد المزيود ديال الفلفله. وممكن تزيدوا ورقه سيدنا موسى. بالنسبه للبنات الفلفله ما تخافوش عليها، راه ما غتفرقع ما حتى شي حاجه، يعني ما غتحرر لكم اللوبيا ما حتى حاجه. هنا زدتها رشيشه ديال القزبر المعدنوس وغادي نسد عليها ونخليها طيب على نار متوسطه البنات، ما تكونش عاليه باش ما تشربش لكم المرقه وتحرق، وما تكونش حاضره. وهنا كما كتشوفوا بديت كنحط في الطويبله ديالي. هاد اللعيبات البنات راهم ديال البيض، ولكن انا درت فوق منهم هذوك الطويفرات، جا الديكور ديالهم زوين اللي غادي ندير فيهم هذا. غندير فيهم اختي الهريسه. وهنا البنات درت هاد الشليضه، هذه الشليضه العاديه كنزيد فيها فليفله خضراء كتعطيها مذاق زوين. وهنا البنات زينتها بشويه ديال القزبر ومعدنوس من الفوق، ودرت ليها شويه الكمون وغادي نحطها حتى هي. وهنايا بالنسبه للكوتليت فانا كنديرهم في الاير فراي، كنديرهم في البلاصه ديال الشوايه كيجيو فنين، ممكن تشويوهم. وكانت هذه هي الغديوه البنات ديالي اللي كتجي زوينه البنات وسهله وفي متناول اختي الجميع. الا جاك اختي الكوتليت غالي حيديها اختي، ديري غير اللوبيا وشلاضه ويا سلام ولا زعيليكا. المهم البنات كانت هذه اللوبيا اللي كتجي خطيره البنات بالمطيشه الحك. كتجي البنات ديك مطيشه الحك كتعطيها واحد الختوريه واحد اللذه يا سلام. وشليضه اختي ديالنا كما كتشوفي. وبالنسبه اختي للكوتليت ما نعاود لكمش بهذيك التتبيله كيجوا رائعين، بالاخص اختي ديال كوسكو كيجوا فنين. بالنسبه للبنات اللي باقيين ما التحقوش بالانستغرام ديالي غادي نخليه لكم هنايا، دخلوا عندي مرحبا بكم. كنحط يوميات وكنحط بزاف د الحوايج اللي ما كنحطهمش هنا في القناه. المهم اختي الا عجبتك القناه ديما اختي دعيوه ديال الخير وبارطاجيو البنات، بارطاجيو القناه الا كانت كتعجبكم هكا باش تشجعوني حط لكم فيديوهات جداد ان شاء الله. وتسناو الفيديو الجاي اللي غيكون واعر البنات ان شاء الله، فيديو غادي يعجبكم. يلا اختي الى فيديو قادم ان شاء الله، بسلامه.